السلام عليكم حبايبي، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم ياسمين نظمي من قناة جوري لتعليم الكروشيه. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض محفظة صغيرة هستخدم فيها خيط مكرمية قطن. ينفع تستخدمي فيها خيط سلسلة. الخيط ده سمكه رفيع مش تخين. هشتغل بإبرة 3.5 ملم. يلا نبدأ على طريقة العمل. بس قبل ما نبتدي، يا ريت لو أول مرة بتشوفيني يا ريت تشتركي عندي في القناة وتفعلي الجرس وتسيبيلي كومنت تقوليلي رأيك ايه في المحفظة وبتشاهديني من أي بلد. يلا بينا على طريقة العمل. هعمل عقدة بداية وهشتغل 18 سلسلة. اشتغلت 18 سلسلة. هعمل كمان سلسلة ارتفاع، وفي ظهر السلسلة كده هشتغل في النص دايرة اللي ورا دي هشتغل غرز حشو. اشتغلت 18 غرزة حشو. هعمل سلسلة ارتفاع وهلف الشغل وهشتغل في الحلقة الخلفية والحلقة اللي في السطر اللي تحت بالشكل ده واعمل غرزة حشو. الغرزة اللي بعديها بشتغل على الحلقة الخلفية والحلقة اللي في السطر اللي تحت بس. هكمل كده لحد ما اخلص السطر كله واشتغل 18 غرزة حشو. كده انا اشتغلت 18 غرزة حشو. هرتفع سلسلة وهلف الشغل وهشتغل على الحلقة الخلفية والحلقة اللي في السطر اللي تحت بالشكل ده كده. هستمر كده لحد ما اخلص اخر السطر وارتفع سلسلة والف الشغل واشتغل بنفس الطريقة لحد ما ارتفع عدد من السطور وارجع اقول لكم انا اشتغلت كام سطر. كده انا اشتغلت 65 سطر. الارتفاع بتاعهم 21 سنتي والعرض 10 سنتي. لو عايزة المحفظة اكبر من كده عرض بتكبري عدد السلاسل اللي احنا اشتغلناه في البداية كان 18، ممكن تخليهم اي عدد غرز حسب ما انتي عايزة عرض المحفظة، وطبعا هتطوليها كمان شوية. بعد كده انا ارتفعت سلسلة هلف الشغل وهشتغل 4 غرز حشو في الحلقتين زي ما بشتغل كل سطر. 1 2 3 4. كده انا اشتغلت 4 غرزة حشو. هرتفع 10 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ارتفعت 10 سلاسل. هسيب 4 غرز 1 2 3 وهشتغل في الرابعة بنفس الطريقة. هنا كده يبقى اشتغل 4 غرز زي ما اشتغلت هنا 4 غرز. اشتغلت 4 غرزة وارتفعت 10 سلاسل واشتغلت برضو 4 غرز في اخر السطر. هرتفع سلسلة وهلف الشغل وهشتغل برضو بنفس الطريقة على ال4 غرز حشو. دي 1
2 3 4. وهشتغل على السلسلة دي 10 غرز. 1 كده اشتغلت 10 غرز. هشتغل هنا برضو 4 غرز. اشتغلت 4 غرز هنا و10 غرز على ال10 سلاسل، واشتغلت برضو في الاخر هنا 4 غرز. هرتفع سلسلة وهلف الشغل. هشتغل 4 غرز. دي 1 2 3 ودي الرابعة. وهشتغل على غرز الحشو دي، هشتغل عليها غرز حشو. هشتغل على ال10 غرز دول 12 غرزة حشو. هدخل كده، ادي اول غرزة 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. بعدين هشتغل هنا 4 غرز حشو. هعمل جنبين صغيرين كده للمحفظة. هشتغل بنفس الطريقة اللي اشتغلت فيها في جسم المحفظة، بنفس طريقة الغرز. هشتغل 4 سلاسل وهرتفع سلسلة، وهشتغل غرز حشو في الحلقة اللي في ظهر الغرزة. هرتفع سلسلة في الشغل، وهشتغل 4 غرز في الحلقة الخلفية والحلقة اللي تحت. اشتغلت الجنب ده 17 سطر بالظبط، 6 سنتي طول، والعرض بتاعه 2 سنتي ونص.
كده خلاص انا خلصت القطعة معايا بالشكل ده، خيطت الجناب. هنحط لها كليبسات هنا، بس دي محفظة صغيرة فهستخدم لها كليبسات اللي هي بتاعة الملابس. اشتغلت دي بإبرة مقاس 3.5، طلعة صغيرة شوية، واشتغلت دي بمقاس 4. هتنفع جدا للخيوط الباقية معاكي ومش عارفة تعملي بيها ايه. اخدت بالظبط كده حوالي 50 جرام خيط قطن، ما بتاخدش خيط كتير. ان شاء الله تعجبكم وتقدروا تنفذوها بكل سهولة. لو عجبك الفيديو ما تنسيش تحطي لايك للفيديو واشتركي في القناة وفعلي الجرس وسيبيلي كومنت وقوليلي رأيك ايه في المحفظة وبتشاهديني من اي بلد. انتظروني ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله.